وهي انتداب ثلاث منتدبين المجلس الجماعي لطنجة بمجموعة الجماعات الترابية طنجة تطوان الحسيمة للتوزيع. اللي هو ضروري فيما يخص انتداب اعضاء في الشركة الجهويه، وهذه العملية ما كتهمش جماعة طنجه، هي كتهم جميع الجماعات ديال الجهة طنجه تطوان الحسيمه، من اجل اختيار 171 عضو في هذه الشركة الجهويه، من اجل انتخاب مكتب اللي غيكون هو اللي كيسير هذه الشركة الجهويه. وكما كتعرفوا ان الدولة المغربية رانا قطعت اشواط في هذه العملية ديال الانتقال من التدبير المفوض من الشركات الاجنبية الى شركات محليه. وكما كتعرفوا كنخرجوا مراسم فيما يخص انشاء 12 شركة جهويه. بعض الشركات الجهوية بدات كتشتغل فيما يخص مدينة في جهة مراكش، جهه الدار البيضاء، وبالتالي جات فرصة مناسبة من جهة طنجه تطوان الحسيمه. اللي هو مهم واللي هو اساسي على انه الدولة المغربية استرجعت هذا القطاع الحيوي اللي هو الماء والكهرباء والتطهير السائل، ما يكونش مرهون في ايادي شركات اجنبية اللي كيكون الهدف ديالها الاول والاخير هو الربح. والعكس، هذه الشركات الجهوية اللي هي مرتبطه، اللي هي واخا يكون حتى هي عندها الهدف ديال الربح، ولكن غيكون عندها هدف اول واخير هو تخدم المواطنين والساكنه، وخصوصا الصناع، التجار، لان ما كتبقاش تلقى الماء الضوء راه مرتبط غير بالاستهلاك ديال الاناره العمومية ولا ديال المنزليه. راه كاين قطاعات اخرى اللي هي منتجه واللي هي كتساهم في ايجاد فرص ديال الشغل، هما التجار والصناع. وبالتالي على ان الهدف ديالنا كامل مع الانتقال هذا واللي كنا كناديو به سنوات، والسمعة السيئة اللي اكتسبتها الشركات ديال التدبير المفوض مع المواطنين، حنا خصنا دابا نرجعوا اولا الثقة للمواطن، ان ملي تجي له facture ديال الشركة مستقبلا يثق فيها، يجبر 100 درهم يقول هذه 100 درهم انا استهلكتها، ما تجيلوش شي ارقام فلكيه ونبداو نشرحوا له: لا، هذا طلعتي الشطر الرابع، هذا انت كاري المكانه، راه المكانة ماشي ديالك راه. اذا خصنا نردوا الثقة للمواطن. بالتالي انا غيكون الدور ديالنا كبير، وغتجي فرص اننا باش نشرحوا اكثر لهاد الشركات الجهوية ديال التوزيع اللي غتكون خصوصا طنجه تطوان الحسيمه، فرص اخرى، الاهداف والبرامج ديالها. حنا عندنا امل كبير على عندنا، لان خصكم تعرفوا على ان هاد السنوات الطويلة اكتسبنا خبره، لا فيما يخص المنتخبون ولا فيما يخص الموظفون. عندنا موظفون على صعيد الجهه، ماشي غير في طنجه، ان اكتسبوا خبره كبيرة فيما يخص التدبير ديال الماء والكهرباء. بالتالي عندنا غنكونوا في محك حقيقي، من اجل ان الهدف ديالنا اولا واخيرا هو ان تنعكس الفاتورة وتنعكس جوده الخدمات على المواطن وعلى الاقتصاد الجهوي ديالنا. هذا هو الهدف ديالنا.